يوسف صحري بحري عاود خويا رجع بحذانا باش تستيلكم spécialement التليفون هذا ليكم انتم، باش يعطيكم شنو نقاط القوة نتاعو، bien sûr بالطريقة décalée نتاعو هو. donc يوسف راهو يفهم بالكدا في الحكاية هذيا وموجود معايا في الدوبلكس. Ben oui، يوسف صحري بحري موجود معايا في دوبلكس خويا. اي نعم، مرحبا يا يوسف، مرحبا صحري بحري. oui خويا مين، مازلت كي خذيتو الهواوي Y7 Prime 2018 و vraiment يرحم والدين والديهم، rapport qualité prix imbattable. هواوي، تليفون جديد هذا؟ اولا خويا الغالي، نقولوا هواوي مش هواوي، عاودوا رايه، هواوي. هواوي. يا ولدي هواوي. براس ميلتك سحري بحري، سايب علينا دي تيسا قاعدة تتفرج، وقول لنا التليفون هذا ايش فيه بالضبط. ايا مالا شدوا عندكم، ال smartphone هذايا فيه 3 caméras، 2 caméras arrière، واحدة 13 ميجا بيكسل والاخرى 2 mégapixels، و une caméra avant للسيلفيات 8 ميجا بيكسل. اقسم بالله العظيم مش normal التليفون هذا، يقول لنا ايش فيه اخي. اي مالا شد عندك، هاني باش نزيدك، l'écran نتاعو full view 5.99 pouces وال design نتاعو épuré. Épuré full، فاش تحكي يا ود؟ استغفر الله العظيم يا رب، بالله سمعتوه يا عباد؟ Full view يعني الوجه نتاع التليفون كله écran، و épuré معناتها ال design مضخم وتحفون. بابا بابا، مالا تليفون هذا، يعني انا باش نحل الانستغرام لوتيسا باش تبان لي كاملة وكبيره. باهي c'est bon، توا نجم نكمل نفسر العباد اللي تتفرج. برا سحري يرحم والديك، وبالله وصية واحد، سلم لي على لوتيسيا برش. يلا نكمل لكم، الهواوي Y7 Prime 2018 فيه l'option reconnaissance faciale، يعني التليفون يعقلك ويتحل كان بوجهك. سامحني مسيو سحري، انا l'Y7 Prime 2018 شريته en bleu، فهمتني؟ وانت حكيت على ال reconnaissance faciale، وانا عندي des opérations bientôt خفيف راهو، زدتش نعاود خشمي وفمي وباش طلع شوية في حوايجي، زعما مازال يعقلني التليفون؟ يا بنتي منين طلعت لي انت؟ اسمعني، فش انفخ ابني اعمل اللي تحب، التليفون باش يعقلك باش يعقلك. واه شبيه منرفز هذا، يلا باش نخليها لك واسعة وعريضه، باي. اي يا جماعة نزيدكم زياده، l'Y7 Prime 2018 للجماعة اللي يستعملوا برشا ابليكاسيونات ويلعبوا برشا des jeux vidéo على smartphone، فيه 3 giga de RAM وال capacité de stockage نتاعو 32 جيجا، وحاجه اخرى فيه une seule fente. Fente كيما اللي في الجوف نتاعي؟ ليه يا ميمي، ال fente يعني بلاصة واحدة تحط فيها deux cartes SIM و carte mémoire. تو برسميتك من قبيلة وانت تحكي لنا على التليفون هذا واهم حاجة ما قلتها لناش، بالله بقداش التليفون هذا؟ فوق المليون؟ يا دالي يا اخي، ما سمعتش من الاول كي قلت الهواوي Y7 Prime 2018 qualité prix imbattable؟ خويا الغالي، التليفون هذايا ب 599 دينار اكا هاو. برجولية هواوي مش normal، vraiment يرحم والدين والديكم، برافو.